السلام عليكم. جربت قبل كده انك تبقى راكب عربيتك اللي الفتيس او الجير بتاعها اوتوماتيك، وتيجي تنقل من وضع الباركنج اللي هو بي لوضع الدرايف اللي هو دي علشان تتحرك، فتتفاجئ ان في تقل في عصاية الفتيس، او زي ما بيسموها في السوق عضة في عصاية الفتيس، او الاسوأ انها تكون علقت على البي وراسها والف سيف ما هي متحركة زي دلوقتي كده. المشكلة دي مشكلة شائعة في معظم العربيات اللي الفتيس بتاعها اوتوماتيك، واللي علشان تقدر تنقل فيها من البي للدي لازم تكون دايس على دواسة الفرامل. المشكلة دي ممكن فجأة تلاقيها حصلت وتعطلك عن مشوارك، ولو عندك المشكلة دي حاليا فيبقى الفيديو ده هو روشتة العلاج ان شاء الله، لاني هشرح لك فيه فكرة سيستم لوك عصاية الفتيس بطريقة مبسطة وعملية، واللي بعدها تقدر بنفسك تحل المشكلة بسهولة وبأدوات عادية خالص زي اللي معانا النهاردة: لمبة وقطعتين سلك ومحول كهربي ودبوسين دباسة. خليكم معايا. أهلا بيكم. أنا اسمي محمد أبو جد الله، مهندس متخصص وبشتغل في صناعة السيارات في مصر، والنهاردة هشرح ليكم بطريقة عملية فكرة عمل سيستم لوك عصاية الفتيس، وإزاي تقدر ببساطة تشخص سبب المشكلة وتعالجها بنفسك. في البداية أحب أشكر مصنع مودرن موتورز للصناعة على رعاية الحلقة من خلال الأجزاء اللي هشرح عليها دي، والمصنع ده معروف باسم MMI، وحاليا بيجمع عربيات ملاكي زي شانجان CS35، وعربيات تجاري زي الميكروباص فوتون فيو C1 زي اللي حضراتكم شايفينهم في الفيديو. لو قابلت المشكلة دي وحاولت تنقل وضع الدرايف وما انتش عارف، مبدئيا في حل سهل جدا وفوري يخليك تروح مشوارك ان شاء الله، وهو حل مؤقت لغاية ما ترجع بالسلامة وتحل المشكلة بعدها بشكل نهائي. والحل ده انك تستعين بمفتاح او قلم وتدور حوالين عصاية الفتيس على فتحة او كفر صغير كده، واحيانا بيكون كاتب عليها انه ده لعمل انلوك او لتحرير عصاية الفتيس. في حالة وجود الغطا ده بتفكه بطرف المفتاح، انا كنت خلاص شايله، وهتلاقي جوه زي زرار كده بلاستيك زي الابيض اللي جوه ده، هتدوس عليه بالمفتاح وتحرك عصاية الفتيس وانت دايس على الزرار، وبعد ما تكون نقلت خلاص هتشيل ايدك وترجع الكفر تاني. طيب انا دلوقتي رجعت من المشوار بتاعي وعايز احل الموضوع بشكل نهائي، ما هو مش معقول برضو كل مرة هستخدم المفتاح والقلم، دي شغلانة. طيب علشان تعرف تحل اي مشكلة موجودة في سيستم لازم تكون الاول عارف فكرة عمل السيستم ده، وعلشان تعرف فكرة عمل سيستم لوك عصاية الفتيس خلونا نشوفها مرحلة مرحلة. اول حاجة في الجزء بتاع عصاية الفتيس نفسه بيكون في جزء مسؤول عن اللوك ده، وهو الريشة البلاستيك دي، وبيكون الوضع الطبيعي بتاعها والفتيس على وضع البي انها بتكون داخلة جوه تجويف او نوتش كده في جزء بيتحرك مع عصاية الفتيس، بحيث اول ما ارجع بعصاية الفتيس لوضع البي اللسان بتاع الريشة دي يدخل جوه التجويف، فتقوم تمنع حركة عصاية الفتيس تاني وتعمل لوك، الا اذا حركت الريشة لتحت زي كده، سواء من خلال السيستم نفسه او من خلال الطريقة اليدوي اللي شرحتها في اول الحلقة. طيب ده هيخلينا نسأل سؤال: ايه هو المكون اللي بيحرك الريشة دي علشان يحرر عصاية الفتيس كل مرة؟ لو بصينا كده هنلاقي الريشة دي متصلة ميكانيكيا بالجزء ده، ولو الاكس بتاع الجزء ده اتحرك هيسحب معاها الريشة لتحت ويحرر عصاية الفتيس. الجزء ده بقى اسمه سولونويد، وفكرته بسيطة جدا، انه بيكون عبارة عن ملف نحاسي جواه عمود معدني، لما بوصل طرفين الملف ده بمصدر كهربي مناسب بيتحول الملف ده لمغناطيس كهربي بيسحب العمود المعدني ويحركه من مكانه. احنا اتفقنا ان السولونويد اول لما بياخد الاشارة بيفتح. طيب مصدرها ايه الاشارة دي؟ بالظبط كده، هي دواسة الفرامل. دواسة الفرامل بيكون راكب على الميكانيزم بتاعها مكون كده عبارة عن بوش بوتون، وبيسموه في السوق سويتش او حساس الفرامل، وهي تسميات يعني مش دقيقة علميا قوي، وده لان البوش بوتون ده بالظبط زي اللي راكب في تلاجتك، واول ما تفتح باب التلاجة الزرار يتحرر فينور النور، ولما بتقفل الباب الزرار بيتضغط من الباب فبيطفي النور. الزرار ده في العربية له 4 أطراف مترقمين زي ما احنا شايفين كده، 1 2 3 و4، وعلشان نعرف كل طرف بيعمل ايه هنعمل الاختبار البسيط ده. هنوصل اللمبة بالأدابتور بالنقطتين 1 و2 على التوالي زي كده، هنلاقي اللمبة منورة. عظيم. لو ضغطت على الزرار اللمبة تطفي، معنى كده ان الطرفين دول نورمالي كلوزد، او بمعنى اخر ان الطبيعي بتاعهم ان هما متوصلين ببعض، ولما بضغط على الزرار فبيقوم ساعتها فاتح الدايرة واللمبة تطفي.
ولما نجرب النقطتين 3 و4 هنلاقي انهم العكس. النقطتين 1 و2 هما اللي باخد منهم الإشارة للسولنويد. مش كده وبس، لأ كمان ده النور الفرامل الخلفي الأحمر اللي هو الستوب لايت. والنقطتين 3 و4 خاصين بالإي سي إس واللي هو الإلكترونيك كنترول سيستم، وده مش مجالنا في حلقة النهاردة. الوضع الطبيعي للزرار ده وهو راكب على ميكانيزم دواسة الفرامل من غير ما تضغط عليها برجلك إن الزرار بيكون مضغوط لجوه، يعني فاصل الدايرة. فاكرين زرار باب التلاجة؟ أول لما بدوس على دواسة الفرامل ساعتها الزرار بيكون مش مضغوط عليه زي كده، وبالتالي بيقفل الدايرة ويبعت الإشارة. طيب إزاي أحدد إذا كانت المشكلة منه ولا لأ؟ هقولك في طريقة بسيطة للغاية، إنك هتستعين بصديق يقف ورا العربية وتخليه يبص على لمبات الفرامل ويقول بصوت إذا كانت منورة أو مطفية، وإنت بتكون جوه العربية بتدوس على دواسة الفرامل وتشيل رجلك. الطبيعي إن الستوب لايت ده مش بينور إلا إذا ضغطت على دواسة الفرامل، فلو ضغطت ومنورش فمعنى كده إن وارد يكون الزرار ده فيه مشكلة. وده لأن النقطتين 1 و2 زي ما بيبعتوا إشارة للسولنويد يفتح ويحرر عصاية الفتيس، هما كمان بيبعتوا الإشارة علشان نور الفرامل الأحمر ده ينور. ساعتها بتفك الفيشة اللي راكبة في الزرار ده، وبعدها بتعلم بماركر على عدد السنون اللي المفترض تكون ظابط مستوى الزرار ده عليه، وتفك الصامولة وبعدها تفكه. لو مش معاك ملتيميتر ساعتها هتعمل اختبار اللمبة اللي عملناه من شوية علشان تعرف الزرار ده شغال ولا لأ. لو مش شغال يبقى تستبدله بواحد جديد ويبقى المشكلة اتحلت، ولو شغال يبقى ساعتها هتركبه في الفيشة بس وتقفل عليك العربية علشان يبقى فيه هدوء، وتضغط بإيدك على الزرار وتسمع إذا كان فيه صوت تكة مع كل ضغطة ولا لأ. لو ما سمعتش الصوت يبقى الريلي اللي بياخد الإشارة من الزرار ده فيه مشكلة. ساعتها هترجع لعلبة الفيوزات وتشوف مكانه فين في عربيتك وتغيره، وده بيكون عطل نادر شوية. اما بقى لو سمعت صوت التكة وجربت تحرك عصاية الفتيس وانت مش ضاغط على الزرار والعصاية اتحركت معاك، يبقى كل المشكلة انك محتاج تظبط مستوى الزرار ده من خلال عدد السنون، وبتعملها بالتجربة لغاية لما بتوصل لأفضل نتيجة. ساعتها بتربط الصامولة علشان تمنع انه يلف ويتغير مستواه. في النهاية اتمنى ان الحلقة تكون مفيدة بالنسبة لكم، وياريت ما تنسوش انكم تعملوا لايك وشير لنشر المعلومة، وارد يكون حد محتاجها فتبقى شاركت معايا في الإفادة. لو حابين تتفرجوا على حاجات زي كده مستقبلا يبقى اضغط على زرار سبسكرايب وبعدها علامة الجرس علشان يجيلك اخطار بالحلقات الجديدة ان شاء الله. ولو حابب تقرأ نصائح ومعلومات مفيدة ليك بخصوص استخدام وصيانة عربيتك، ساعتها ادخل على صفحة عن السيارات على فيسبوك، اللينك بتاعها هسيبه ان شاء الله في الديسكريبشن. واخيرا رجاء ادعوا لوالدي والوالدتي بالرحمة، الله يرحمهم ويجعل عملي ده في ميزان حسناتهم. وحتى نلتقي مجددا إن شاء الله، كان معكم من برنامج تكنولوجيا السيارات محمد أبو جد الله، تحياتي وإلى اللقاء.